حمدا لمن فقه عباده الدين، وسلاما على من هدى الخلق إلى التوحيد واليقين، وعلى آله وصحبه أجمعين. الدرس السابع من مقدمة علم الفقه. درسنا اليوم يحتوي على أمور 4، وهي مسائل الفقه، نسبة الفقه، اسم الفقه، وفضل الفقه. فالأول مسائل الفقه. كل جملة موضوعها فعل المكلف، موضوعها فعل المكلف، ومحمولها أحد الأحكام الخمسة، فذاك من مسائل الفقه. وهذا ما ذكره موضوعها ومحمولها أسلوب منطقي قد ذكر في الحاشية. هذا ما ذكره ابن عابدين رحمه الله تعالى في حاشيته معلقا على المتن، نحو هذا الفعل واجب. وأما الثاني نسبته، فيقول ابن عابدين رحمه الله تعالى: نسبة الفقه لصلاح الظاهر كنسبة العقائد والتصوف لصلاح الباطن. هذه هي النسبة، يعني الفقه نسبته لصلاح الظاهر، كما العقائد والتصوف نسبتهما صلاح الباطن. والأمر الثالث ما يحتاج إلى البيان هو اسم العلم. هذا واضح، فقد يعرف كل واحد منا اسمه الفقه، من فقه يفقه، كما قد ذكرنا فقه يفقه كما ذكرنا في البداية في تعريف الفقه لغة واصطلاحا. والرابع، واعلموا أنه دائما هناك علاقة أو نسبة بين معنى اللفظ اللغوي وكذلك الشرعي واصطلاحي، وهذه هي العلاقة والنسبة. والرابع فضل الفقه ودرجة مرتبة الفقه، منزلة الفقه بين العلوم كلها، بين العلوم الدينية. فالبعض يقولون إنه الفقه أفضل العلوم كلها، لكن بشرط: إذا كان فقها يثمر تقوى وورعا يوصل به إلى غيره من العلوم النافعة والمنازل المرتفعة. إذن هذا العلم أي علم الفقه أفضل العلوم كلها، سواء كان علم الكلام أو التفسير أو الحديث أو أصول الفقه. لكن قد قيل أيضا إنه أفضل العلوم سوى الكلام والتفسير والحديث وأصول الفقه، يعني درجة الفقه بعد درجة علم الكلام والتفسير والحديث وأصول الفقه. يعني منزلة الفقه، منزلة علم الفقه بعد منزلة علم الكلام والتفسير والحديث وأصول الفقه، وفضيلته بعد هذه العلوم كلها. وقد ذكر فيه وفصل وشرح بكل تفصيل وبسط واطناب وتحقيقات عديدة في هذا الموضوع. من أراد فعليه أن يراجع حاشية ابن عابدين وكذلك الكتب المطولة في هذا الموضوع، فتجدون هناك
أكثر من هذا، ولكن قد ذكرنا نبذة منها، وهذا ما نريد نحن التلخيص، يعني تلخيص ما ذكر في الكتاب، وهذا هو تلخيص ما قد لخصت من عبارة الماتن وكذلك محشي رحمهم الله تعالى، وعلمنا من علومهما ونفعنا بما علمنا، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.